حالات هاي السنة الكراج من الثنتين ورا، انما المتظاهرين تقل. صح اكو عالم تروح لاهاليتها، اكو عالم تروح ترتاح. قاموا يجونا بدلات دكاتره، سكينته بيده ومسدسه كاتم بصفحته. يعني احنا نايمين والله العظيم، والله ما زل عليك، نايمين ولا متحارشين بيهم ولا يمهم. احنا عابرين صبات وهم صباتهم لهم. يعني بالليل خفت الى درجه ما تتوقعها. طلعونا من الافرع، اجاك مدني حصرونا بينا تقريبا 20 واحد، 20 واحد بالافرع ما تحس، بس طلعونا ناس مدنيين سكاكين، يركض وراك سكينته ومسدسه، توقف لو كتلك. بهالحالة اذا وقفت تعتقل، اهلك لا يندلونك، اقلها تموت وتروح جثتك لاهلك. بس حاب اوصل كلمة لعادل عبد المهدي وحق ابو فاضل، وابو فاضل هاي الشغب الحاطه جبناء وكلنا شباب، وطالع لك بيدي مرات لو شايل لك مغذي ابو الشغب خليه يسمعني، لو شايل لك مغذي لو ببسي لو خميره اقاتلك بيها. بالمناسبة ترى احنا مسعفين، اكو جاي يطلقون علينا اسماء، احنا مسعفين فرقه معالجة الدخانيات بالمتقدمين. هاي ترى كذا مو درع، هاي فقط جعبه. هذا الشاش، ايه. هذا الشاش هاي بيدي اني، يعني هذا شنو؟ هذا المي، المغذي. ها المغذي للي نعمه للي يختنق من الدخان. نعم. العالم ما احنا نروح نعالجه. ها كل شيء ماكو بعد. هذا ايضا شاش هنا. ما تقدر تشيل دخانيات، عالم ما تقدر تشيل دخانيات، جوز تلقاه عند ربو، جوز تلقاه ايده تحترق. احنا من يوم 25 من يضرب هنا كفيلك العباس يلعب بيها طابة.